بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. متابعينا الكرام، اليوم عندنا واحد التجربة ان شاء الله تعالى بغينا نديروها للقطيع ديالنا، اللي هي عبارة على هاد الجلبه. هادي راه معروفه، سولوا عليها وقلبوا عليها وسولوا عليها البيطاري. هادي راه كنستعملوها للقطيع ديالنا لانها شامله، التلقيحات ديالها شامله، كتشمل بزاف ديال الامراض، يعني كتاتاكيهم. ان شاء الله تعالى غادي نضربوا لهم واحد 6 سنتي ولا 7 سنتي على حسب كل وحده والوزن ديالها. خليكم معنا ان شاء الله تعالى تشوفوا كيفاش غادي نديروا العملية. من الاحسن نستعملوا مفتاحه كبيرة هنايا، لانه عندنا ديال les centi صغار، ولكن هنا غادي نضربوا تقريبا واحد 8 ديال السنتيم حتى ل 10 ديال السنتيلتر، يعني على هذا العبار هذا. الا غلطت شي معلومة صحوها ليا. ديما الدواء تنحركو قبل ما نجلبو القطيع اولا قبل ما نحقنوه في هاد المفتاحه. ديما كان هادشي ما تنخليوش في الحظيرة. بسم الله. يعني هاد القدر هذا متابعينا الكرام ديال 10 ديال les centi هو اللي غادي نستعملو ان شاء الله تعالى. الله يدير الخير. بعد ما كنضربوا المفتاحه هنا كنقوموا بالدلك ديال هاد المنطقة هادي اللي ضربنا فيها المفتاحه بحال هكا، يعني عملية اللي هي سهلة. وكنديروا لها واحد الرشمه بحال هكا باش كنميزوها في القطيع اين هي اللي لقحناها او اللي جلبنا ليها. وهادو راه دزيناهم مؤخرا باش نشوف ياك ما كاينه فيهم يعني الجربه. هادي فيها الجربه، دور بالجد لي زيتو، هادي فيها الجربه. هادي متابعينا الكرام راه جربه، هادي كيف ما كتلاحظوا هادي راه جربه. شنو العمل اللي كنديروا لهاد الجربه هادي؟ هو تنديروا ليها الزيت المحروقه. حنا كنخدموا شي شوية بعض المواد اللي هي محليه شيئا ما. هادي متابعينا الكرام الزيت المحروقه كنديروها لهاديك البلاصة. وكاينه واحد الطريقة اخرى، اللي هي وقف الحوليه مزيان، الايفوميك دي بحال هاد الجهة. الايفوميك دي حتى هي راه كنستعملوها في هاد الحالة هادي، ولكن حنا كنستعملو بهاد الزيت المحروقه وعن تجربه. وكنديرو كذلك الكبريت الاصفر مع زيت العود. في هاد الحالة اللي كتكون عندنا بحال هكا كنديرو فيها الكبريت الاصفر مع زيت العود وكنخلطوهم هكا في شي طاسه، وكنديرو البلاصة هادي اللي درنا لها الزيت، وكناخدو شي اداه، شي معلقه ولا شي حاجة، كنبقاو كنملسو بحال هكا، يعني كندهنو ديك البلاصة ديال سميتو ديال الجربه. دور لي نشوف الحل النعجه هاد الجهة. هادي صافية باذن الله. تلاقى الله يدير الخير. 10 ديال سنتيلتر متابعينا الكرام. بسم الله. اجي لهاد الجي باش تنجيو للفخذ، لهاد الفخذ هنا فين كنضربوها هنا، وحاول ما امكن تجنب العصب والعظم، يعني راه حتى الشوكة الا بغيت تضربها راه خص تكون شوية الخبرة. كنجيو لهاد البلاصة هادي. بسم الله. تتحرق وكنحكوها كيف القاعدة بحال هكا. والله تعالى ولي التوفيق. دور لي دابا نشوف البهيمة ياك ما فيها شي حاله حتى هي من الحالة ديال. دور هاد زيد زيد زيد، هادي الدرويشه فيهم، هادي ما فيها حتى شي حاله من الحالات ديال درناش هادي. طلق لي ديال الخير، هادي زيدي لهاد الجهة. ها فينا الاخوان هنا، الله يدير الخير. هادي راه قاسها الخروف. دور لي نشوف هاديك ما فيها حتى شي حاجة ديال الجربه. دور هكا، لا ما فيهاش. نديرو ليها دابا واحد الرسمة. طلق الله يدير الخير.